And we're back. Hey guys, welcome back ل new video من Slam Break. هالجمعة رح كفي عن ال Easter traditions والهبل اللي بيجمعه، بس أول شي مثل disclaimer صغير يلي هو إنه جمعة الماضية في عالم حكيوني قالوا لي إنه ليه عم تحكي عن الدين وليه عم تحكي عن religion etcetera etcetera. ما عم بحكي عن religion، عم بحكي عن العالم وحركات العالم. so إذا بتحضروا الفيديو تبع جمعة الماضية again بتعرفوا إنه أنا ما عم بحكي عن religion. تاني شي بنظري صراحة مش مفروض تحطوا religion as a basis كرمال تعرفوا الشخص كيف أو whatever. Judge a person by their character مش by their religion, religious beliefs or whatever it is. okay، so خليكوا هذا الشيء secondary او اصلا منه شيء يعني نطلع عليه. لنبلش. هالجمعة عيد الروم. okay، so جمعة الماضية كان عيد الموارنة، على الجمعة العظيمة بلشت الدنيا تشتي وترعد ومدري شو، فالموارنة هون عيدوا بالكنايس، صاروا انه الله مارونة وصاروا مدري شو. okay، هون هيك لازم نعمل فحص IQ على السريع للعالم بالدور، نشوف انه مين العالم اللي هن مصروف اكسجين على الفاضي، لانه انه كمان يعني اذا بعدكم بتصدقوا هالقصص يعني شوي كتير غبا مش شوي. نقول اجى عيد الروم، نحن اليوم الجمعة، الجمعة العظيمة تبع الروم، مثل ما شايفين الدنيا شمس عادي، طقس صيفية عادي. هلا الموارنة بيكونوا عم بيوثقوا للروم، والروم بيكونوا عم بيقولوا انه ايه طلعوا لكم سنة، as if نحن we're keeping score، يعني انه الروم 350 سنة صاروا عم تشتي عندهم على الجمعة العظيمة، الموارنة سنتين. So 350 to 2، الموارنة you're losing بسرعة. حكوا مع الله شوفوا شو الوضع، لأنه apparently بفضل حدا على حدا. تاني شي، ليه بتقسموا العيد بين اثنين رح اقول sects in the same religion، مش sex، sects، S E C T S. ليه انتو كمسيحية مفروض تعيدوا كل عيد مرتين، مثل يعني مثل عند الارمن مثلا لما يعملوا انه كريسماس ب 24th of December، 25th of December، بيرجعوا الارمن بعد بجمعتين بيعملوا كريسماس. ليه هالحركات؟ ليه هالضياع؟ ليه مش عارفين ليه لاقطين ال religion بطرفها الخبرية؟ انه ما خلص انه Jesus is born، Jesus is dead، اعملوها نهار واحد. ليه عم تقتلوا لزلمه مرتين؟ ليه عم بتعذبوه مرتين؟ شو السردة تبعكم؟ ما فهمت. يعني جمعة الماضية صارت صور على واتساب، صاروا انه المسيح قام وراح يشعنن لانه عيد الموارنة كان وعند الروم كان الشعنينة. Guys please خلص، انه this whole stupid competition اللي عندكم اياها بين بعض is just not working, it's not worth it. كمان برجع بوصل للشعنينة لانه قفيتها جمعة الماضية اللي بتركها لهالجمعة للشعنينة. الشعنينة هي عبارة عن بنروح بنصلي، نتمشى بالشارع لابسين the best clothes you have. هلا اللي بيعملوا شمع وبيبيعوا شمع it's like يعني it's Christmas عندهم، عرفتوا كيف؟ يعني حرام يلي بيبيع شمع لانه he only has that one day، بس لما تساقبوا العيدين مش بنفس النهار he has 2 days a year where like he works، يعني انه ببيع business، fucking business. ف كيف بدك تصوري بنتك او ابنك مع اي شمعة، والشمعة قد ايه بده يكون حقها؟ ليه بدنا نطلع ب budget كتير عالي على الشمعة since it's only gonna melt؟ شغلتها تدوب يعني literally. لما تلفوا عليها هيدا الورق وغصن الزيتون من هون والوردة ومدري شو، انه seriously سقفها زبالة، رايحين تكبوها بالزبالة. تاني شيء، ما بدنا نصور احنا happy family، ما بدنا نصور احنا انه like we are the best family بالشعنينة، happy Palm Sunday يعني إيه، وبدنا نفرجيها هالشيء على ال social media بطريقة او بالتانية. so بدي اعلق مشكل مع ابني او مع بنتي لاحملهم على ظهري وامشي فيهم، هون بيكونوا هن عم يبكوا او عم ينضربوا او شيء، لانه هن ما بده يطلعوا على كتافكم خيي، انه اصلا انه ما لها طعمه، والولد اصلا ما عارف شو عم نعمل. الولد عرف انه امه قالت له البوس ها وها وها يلا، والبنت لبسي هيدي وهيدي وهيدي، ready، ها شمعة ها شمعة، يلا تمشي معي على الكنيسة شوي لنروح نشوف طنط جمانة شو عاملة مع اولادها لانه مش ماشي الحال معهم، بدي فرجيها انه بنتي مبينة احلى بنت بالكنيسة. طيب ما تعملوا حالكم انتم ما بتحكوا هذا الحديث، لانه honestly that's what you do. ما حدا منكم رايح يعيد، ما حدا منكم رايح as يعني as an actual person to pray، او انه رايح يحس بمعنى العيد انه actually يصلي وهيك. انتم رايحين تطلعوا فوق بعض، رايحين تفشخوا على بعض لا اكثر ولا اقل، وتعملوا قيمة لحالكم، تعملوا مطرح لطيسكم. So make it stop. ركبوا دماغ، اذا ما عندكم دماغ استعيروا. okay؟ Find the brain. ركبوه. اشتغلوا على حالكم، علوا ال IQ تبعكم ضربه بس شوي، لانه مش ماشي حالكم انتم en général لما تلاقوا حالكم انه انتم لازم تبينوا بصورة محددة قدام العالم just to impress them. ليه عم تشتغلوا للعالم يعجبهم شيء انتو عاملينه؟ ما فهمت. انه من الاخر، من الاخر، يمكن تموت الليلة، يمكن تموتوا بكرة، okay؟ يعني يمكن، يعني قصدي انه ما حدا بيعرف اي لحظة ممكن هيك طق راحت حياتك، gone, dead, you're just worm food بالارض، okay؟ عم بيصلوا عليك، عم ببخروا فوقك. ليه بدك تعيش حياتك عم بتعذب حالك كرمال ترضي عالم مش المفروض تكون عم ترضيهم؟ ليه عم بتعذب حالك لتقضي حياتك عم تتبع rules يمكن منا موجودة، او rules يمكن مش لازم نتقيد فيها، او انه قصص يعني من الاخر بايخة، يعني قصص ثانوية كتير مش شوي. عيشوا حياتكم لإلكم، ما تعيشوا بقى حياتكم كرمال العالم. okay؟ Anyway، للروم، لل guys الروم، للموارنة. Happy Easter guys. المسيح قام وراح يشعنن، والمسيح قام حقا قام هالجمعة، جمعة الماضي. ما شتت على عيدكم هالسنة، ما تزعلوا كتير يعني، ما عليه، خلص it's fine، قطعت، مش هالمشكلة يعني، okay؟ وموارنة برافو شتت على عيدكم يعني، congratulations, you did good by God this year يعني، عن جد يعني الله راضي عليكم هالسنة. و يعني عن جد بيضتوا لنا وجهنا، شو بدي اقول لكم؟ I'm just so proud. Anyway guys، هذا الفيديو ل this week. I hope you enjoy it. Like, share and subscribe, and I will see you guys in a new video next week. See ya.